اجت اجت. وسعوا للشوارع تتبرق. راحت وحدة ورجعت مع الشعب. وين أماريس؟ مش شايف إلا ناس عم تقرب فشخة فشخة، مثل القمر الطالع من ورا الجبال، مثل الشمس اللي عم تعلى نتفة نتفة. الهيئة ضرب براسها بخار العظمة، عم تمشي كأنها ملكة الزمان. لو تروح مثل ما رجعت كانت عملت علينا انقلاب وصرنا كلنا برا. بتضلها مرة من هلا لمليون سنة، السلطة للرجال والطاعة للمرأة. الشعب عم ياخذ بركة من مشلحة. هودي ولاد المدينة عم يقدموا لها بيات الذهب. هيدي صبية عم تقدم لها مفتاح المدينة. مش شايفة شو بدي ما عم شوف كيف عم تمشي منتصرة أو ذليلة. كل شيء فيها بيقول إنها منتصرة وراسها مرفوع. مدري شو صار بالليل تراجع هيك. ليك كيف عم تسبح ببحر الشعب. افتحوا ابواب القبور. اللي ماتوا امبارح عبالهم يقوموا من الموت يستقبلوا ملكتهم. وصلت على ساحة القصر. هيدي البوابة انفتحت على وسعها. عم تطلع من الشعب وما بدهم يخلوها. خليكي معنا، مش كل يوم رح يصير حرب. اعطينا صورتك تنعلقها ببيوتنا ونصلي لها قبل ما ننام. ديروا بالكم من الشعب، اوعى تفوت على القصر. عرفت ترجع بيلبق لها. راحت مثل ما بدنا ورجعت مثل ما بدنا. اوعى الشعب يطلع، اليوم يوم الشعب، خلوه ياخذ مديه. رد الشعب على القصر. ما إلي نفس شوف حدا. هيدا أول يوم بيطلع فيه مثل هالطلعة. بلكي تعود ربك ما بيعود يرده. اللي قادر يطلعه قادر ينزله. خليكي معنا بلكي عدنا جعنا. حلوة انت ورايحة وانت وراجعة أحلى. وين جوزي؟ المغامرات الكبيرة ما تلبق إلا إلك. ليش بعدك واقفة على الباب؟ قربت أشوفك عن قريب. وين جوزي؟ هيئتك راجعة مزهزهة مليح. إن شاء الله كانت هالليلة على ذوقك. ما سمعت الديك عم بصيح؟ قولك صار لشيبة الخيمة؟ رجعتها غير عادية، أنا خايف ليكون في شي خطة براسها. صحيح مثل ما بيقولوا إنه سياسي محنك وحكيه ذهب؟ أغلى من الذهب. صحيح مثل ما عرفنا إنه عنده عسكر بيقبض ذهب وبيروحوا معه على الموت؟ القصة غير هيك. وين جوزي؟ بدي خبره اشياء حلوة. كم صندوق ذهب جبتي معك؟ جبت اللي أغلى من الذهب. فرجينا هو. جبت لكم الحرية. يعني بنفهم انه لو ما تروحي على الخيمة كانت راحت علينا وعليك وعلى الحرية تبعك. ما حدا منكم سمع صياح الديك؟ وين جوزي؟ عم بيقولوا انك بقيتي ساعة زيادة عنده، قبضتي ثمنها برانة. راجعة نبضها قوي. يظهر مبحبحلها. بتعرف هالزنار لمين؟ نخ لمه. فضحتنا. وهيدا شيل مين؟ أنا رحت على الخيمة تجيب لكم خبز وحرية. نسوانكم شو راحوا عملوا؟ وين جوزي؟ شو بيكون ساكتين؟ تعي بدي زتك بين ايدي تريح ضميري. خليك بعيدة، ما تدقي فيي. ريحتك دنس وعار. أنا اللي ريحتي عار؟ يا ويلك من ربك. اتركونا وحدنا، اتركونا وحدنا. لا لا، ما حدا يفل، خليكن هون، بدي خبركن كل شيء. اتركونا وحدنا، ما سمعتوا؟ وحدنا. انتو اسياد بيوتكن، انا السيد هون. شو بدكن بعد؟ بعد ما شبعتوا صار بدكن تتسلوا؟ لا، ما رح خليكن تتمتعوا بمسرحيتي. اللحم اللي اكلتوه والخمر اللي شربتوه هيدا انا دافع ثمنه. شو بعدكن ناطرين؟ بدكن تناموا مع اماريس؟ قلت فل، ما عاد فيك شيء يشبهني غير الهزيمة. وانت مينك انت؟ ما فهمت انه لازم تفل؟ يلا تشوف شو هالقماش اللي على راسك؟ لو مش غريب عن عيوني. حد علمي انك قوية هالقد. هيدا هو اللي خلصنا. وين كان لما طرحت الصوت؟ ليش تأخر لإجا؟ وطي صوتك تخبرك الحقيقة. وين بعد في حقيقة؟ هالرجال جاي تحت حمايتي، اعطيته كلمتي وكلمتك وكلمة المدينة. مين بيكون؟ عن مين عم تحكي؟ عنه. مينو؟ شو اسمه؟ القايد. هذا مش اسم، شو اسمه الحقيقي؟ قايد كبير. ليش رابط راسه؟ شو جاي يعمل هون؟ مش حقلك انت وعم ترجف، بس تروق ويصير فيك تسمع بخبرك. ايه احكي. وعدني وعد رجال انك ما بتصرخ وما بتنتقم من حدا. وعد رجال بوعدك. هالرجال اللي واقف حد مني بيكون سهرون البحري. مين؟ سهرون البحري. شو قلتي؟ البحري؟ سهرون البحري ما غيره؟ عم تمزح. هيدا هو ما غيره؟ شو صار لك؟ شو صيوكي بالخيمة؟ هيدا هو اللي خلصك وخلص المدينة. استقبلوا مثل ما بيستقبلوا الملوك. أماريس حبيبتي اللي بتعرف تقطف النصر من نص الهزيمة، بتكمش السبع عدايته بتجيبه على المدينة. ما حبيتي تقتليه وحدك، لا، جبتي لنا اياه لهون حتى كلنا سوا نقتله من التز. هيدا أعظم انتصار انتصرته مرأة على وجه الأرض. سهرون البحري عدو المدينة. لا، أكبر مجرم بالتاريخ. لا، قاتل الأمهات والأطفال، مغتصب البنات والنسوان. لا، مش هيك صار. بلى، بدي يعرفوا كل شيء. هلا صار دوري أنا. وينكن؟ وينكن؟ غلط، غلط، ما تصدقوا ولا كلمة، كلهم غلط. انتوا رايحين، رجعوا، رجعوا. بدي فرجيكم شيء بعد ما شفتوه. بدي اخبركم شو صار بالخيمة. رجعوا. ما تصدقوا، أنا اللي كنت هونيك وما صار شيء. بلى، صار عشيبة. قربوا، قربوا شوفوا العشيبة. ما تصدقوا، عم يحكي من راسه. انتوا اللي متوا من الجوع بالليل وجسمكم بعد ما سقع، قوموا شوفوا اللي قتلكم. ما تصدقوا، ما تصدقوا، مش مزبوط. شايف هالرجال؟ ايه شايفه. بتعرفوا؟ بلا بتعرفوا. قرب احكي معه. شو بك خايف؟ اسأله، يمكن عنده شي اتفاقية تانية، يمكن بده ينام ليلة تانية مع أماريس، يمكن مش هو. بدي اسأله، انت سهرون البحري اللي نمت مع أماريس؟ حقيقتك انت كيف لقيتها؟ طيبة؟ بلا أنا بعرفها منيح. لو تعرف الانتقام شو طيب. بدي أسألك مني إلك وبدك تقلي الحقيقة. نامت معك مثل ما كنت تحلم؟ بقيا ايد فكيت لها زنار المشلح، هي فكته؟ قدرت تنطرها؟ شو قلت لها لمن مرقت ايديك على بلا؟ انا شفتك كنت على الشباك، شفتك كيف كنت عم تطلع فيها، سمعتك شو قلت لها كلمة وكلمة، تنهيداتك كمان سمعتهم. هلا صار دوري انا. انتو اللي عندكم شهوة الانتقام بدنا نعذبه اكثر ما عذبنا. قربوا بزقوا على عيونه اللي شافوا أماريس مثل ما الله خلقها، على تمه اللي قال لها كلمات ما حدا غيري لازم يقولهم. شو بعدكم ناطرين؟ قربوا قربوا، ما حدا يدافع فيه. زحي من دربي. الشباب يبقى كف عرقته تيموت من الخجل. انت اللي لازم تموت من الخجل. نخلم الزنار، يلا نخ. هسه فرجيك. وانت كمان نخلم الشال. يلعنكن ويلعن يلي ما بيلعنكن. يا ريتني ما رحت على الخيمة، تكين زحف عليكن ودعوسكن مثل العشب البري. حطوا وشكن بالأرض، روحوا طموا حالكن. وانت روح. روح من وجهي، ملك الزيت. اسكتي احسن ما اضربك. منك هين، ما رح لوت ايدي فيك. ضربوه. انا بالاول لازم تعرف يا صعلوك انه كل الذهب اللي بخيمتك واللي بفكرك مش قد دعسه من دعساتنا على العنفوان من راسه لكعبه. العنفوان نحن اخترعناه، فهمت؟ روح من وجهي، ملا حاطه. وانت كمان، انت كمان حقه، مش شامي منه طلعت ريحتك؟ اسمعني منيح، انت بتعرف اني ما بكذب. طلع فيي هون قدام هالناس اللي الموت اخذ نصهم، وقدام ال15 سنة اللي عشناها سوا، وقدام الحب اللي وحده قادر يخليك تشوف كبير وتكون عادل. بقول لك انه صارون البحري ما دق فيي، واني رجعت من عنده كاني راجعه من عند خيي. ما رح صدق، ولا حدا على وجه الارض رح يصدق انه رجال قاتل حاله لينام معك. لما وصلتي لعنده صار قديس. اللي صار بالخيمة أكبر بكتير من الاتفاقية. ما لعب لك بشعرك؟ ما صار يشمه؟ ما باسك ولا بوسك؟ بلا باسني بخدي. أو إنه مش رجال، أو إنك عم تكذبي. عم بقول لك الحقيقة. حل عني أنت والحقيقة. رجال دافع كل هالثمن ليبوسك بخدك، يجي لعنا يقلنا إنه باسك. هو ما كان بده يجي، أنا اللي جبته معي. ما زال بده يبوسك بس ليش يقهرنا هالقد؟ كان اجى لعنا كنا قلنا له هيدي اماريس وهيدا خدها. لازم تصدقني، إذا ما صدقتني رح تتعذب. شايك بيعملوا لياخذوا البوسة؟ شو عملتوا كل الليل بالخيمة؟ صليتوا المسبحة؟ حكينا عن امبارح وبكره. ما رح صدق، ولا رح فيي احكم بالعدل. رح خلي الشعب يحكم. سمعتوا؟ سمعتوا شو كلفتكم البوسة؟ انتوا يمكن تصدقوها لانه خلصتكم من الموت. ما بيهم، المهم انه نحكم بالعدل. بدي اسالكم قدامه وقدامها، مين منكم صدقها؟ رح اسالكم مرة تانية، مين منكم صدقها؟ اللي صدقوها يطلعوا من الشعب يقولوا نحن صدقنا. أنا صدقتها. أنت شهادتك ما بتقوم. بدي الشعب يصدق. وين هو الشعب؟ ليش انتو خليتوا الشعب؟ الكم 50 سنة بتنزعوا فيه. وين اللي خلصتيهم من الموت؟ ليش ما حدا منهم تحرك قال شي كلمة؟ هودي شغل سياستك وسياسة بيك. ليش انت اللي لازم تروحي وانا اللي لازم صدق؟ الشعب بخاف، كل عمره يخاف، هو فيه ما يصدق، بس انت لازم تصدقني لاني انا خلصتك من الموت. مولانا، مولانا، 3000 عسكري على حدود المدينة بكل سلاحهم. القهر اللي نقهرته كل الليل صيرني رجال تاني. مولانا، القمح اللي اجانا من صهرون البحري، الجبان اللي كان فيي مات. القمصان الصفر حطوا ايدهم علي وعم بيبيعوا للناس. صار لازم اقرب صوب الحقيقة. امبارح لما رحت كل الليل على الخيمة ونضفت من الخوف، بدك تخبريني قدام الشعب شو عملت؟ قلت لك انه هالرجال القايد اللي واقف حد مني ما دق فيي، ولو هالشي صار ما كنت جبته معي على المدينة وكان كل شي تغير. كيف؟ كنت انا اللي قتلت حالي تأخلص من العار، والمدينة احترقت، وكنت انت هلا هربان مع الهربانين او ميت مع الميتين. بلا، عم بقرب من الحقيقة. بدك تخلصيه. ما كنت عارف انه ليلى مع رجال تاني بتعمل فيك هالقد. مش هيك بيخلصوه. اسمعوني منيح، بدي اخذ قرار، قرار على مستوى القدر. لا تفكروني راكب راسي، انا واعي كل كلمة رح اقولها. قربوا، اسمعوني، قربوا، طلعوا فيه منيح. هالقرار بدي اخده باسمكم كلكم. ما زال هالمرة اللي اسمها أماريس وهي مرتي، بتحب هالرجال وهو بحبها. رح اترك لهم المجال يروحوا مطرح ما بدهم. افتحوا لهم طريق، خلي يروحوا مطرح ما الحب بياخدهم. شرط انه هالمرة اللي الحقيقة يا أماريس ملكة أرزونيا بارح عشية. مولانا منصور البياضة وصل على نبع الحول، جورة القصعين رح تسقط، القمصان الصفر هربوا، رجالك ورجال منصور البياضة قوصوا بعضهم حد مخزن القمح وراح 30 قتيل. بلغ قايد المقلب الشمالي ينفذ الأوامر اللي اعطيتيها من يومين. صار لازم نتخلص من منصور البياضة. امبارح عشية لما رحتي على الخيمة لتنامي مع هالرجال، نمتي معه حسب الاتفاقية. قلتي ايه؟ بقبل. ولا قلتي لا؟ بقبل. حلفت يمين قدام الشعب. إن قلت لا مش رح تصدق، وإن قلت إيه بكون عم بكذب. ما بيهم، بس قولي. قدام هالشعب اللي كله معي وخايف يحكي، وقدام التاريخ اللي رح يبريني، وقدام العدالة اللي مش قادرة تعطيني حق، بقول لك لا لا. راجعة من عنده محممة بالكذب، حكمت عليه بالموت. بدي نفذ الحكم هلا. جبان، ملعون، خبيث، تافه. أنا جوزك، أنا حاكمك، اسكتي. نص رجال، نص حاكم. الرجال بيحمي مرته، وانت تخبيت خلف مني تتحمي حالك. شربت حليب السباع بالخيمة. لو تعرف شو صار بالخيمة ما كنت بتقلي غير كلمة سامحيني. ليش تحكي حكي أكبر منك؟ ما تنسي إنك مرة. لو تكون رجال كنت نزلت على المعركة مع الشعب، أو متت أو انتصرت. السلطان اللي عم تحكم فيه هلا اجاك مني أنا ومنه هو. اسكتي رح أضربك. هذا كل شي باقي لك من السلطة. حاج تحكي من راسك. لا يا سهرو، مهما صار بضل جوزي. بتحبيه؟ أنا أكيد إنك بتحبيه. حراس! هالرجال نام مع مرتي لما كانت معه كان كله إلها، هلا صار ملكي أنا. خذوه اربطوه زتوه بالحبس. بدي خليه يموت على مهله. بدي أقعد مرتين، مرة لأنه نام مع مرتي وعلمها الكذب، ومرة لأنه كذبت علي وعلى الوطن كله. هيدا بطلك، ودعيه، قربي غمريه وشدي إذا بدك، ما فارقة معي، ما رح يغمرك أكثر ما غمرك. انتوا اللي نمتوا معه مش أنا، انت وبيك وسبيلتك كلها، ما عدا ولا واحد. شيلوا من وجهي، خذوا من هون. لا لا لا، كذبت عليكم، كذبت على حالي. بلا شلحني المشلح وغمرني كل الليل، اتركولي اياه، هيدا حصتي، ما حدا رداء فيه. بلا نمت معه لعبكره. ليش كذبتي؟ مرات الواحد بيكذب ما بيعرف ليش. بدي اعترف قدامكم كلكم انه هيدا بطل العظيم، عزمته وجبته معي لاني بحبه، وكرمالي انا بس ودي لكم خبز وسلاح. شو عم تقولي؟ عم بقول مثل ما انت بدك. بحبه بحبه، ايه بحبه. ايش تلوسي حكي اكبر منك؟ لما قلت له بحبك صدقني، لانه المال ما ماله قلبه. لا عم تكذب، ما تصدقوها، ما تصدقوه، عم بيحكي هيك لانه بحبني. لا عم تكذب لتخلصني، قتلني وريحها بقى. انت ما تحكي، انا اللي بحكي، مش هيك اتفقنا؟ اعطوني جنازير، انا اللي بدي ربطه، انا اللي بدي انتقم مش انتو، انا اللي بربطه وانا اللي بفكه. اعطيني ايديك تاربط لك هن. ما تخاف، رح اربط قلبي معهم. اما اذا بتحبيني خلوني يقتلوني. شو عم بقول لك؟ بدك شو عم بقول لك؟ انا جوزك. عم بيترجاني لتهربي وتهربي معه. عم بيقول لي خلوني يقتلوني، حاجة يعذبوكي. عم تكذبي، خذوا من هون. حظك عاطل، واحد بين ايدين الناس عم بيتاجروا بالخيانة. رجعت على مدينتك ما عرفتك لأنه ما بقى في. للناس يلي بياكلوا. قرب قرب شممني عطر رجولي تصير أحلى وأقوى، ويلبالي امشي حد القواد الكبار والمدينة تطلع فيي وما استحي. بوسني بوسني قدامهم كلهم وقدام جوزي اللي ما بده يصدق. غمرني على حساب الاتفاقية، باقي لك عندي كتير. فرجيهم شو كنت رح تعمل بالخيمة. بدي حصتي. انت اخذت حصتك بالخيمة، انا بدي حصتي. هيدا اللي ودالكم خبز. بدي حصتي. اتركوا، يمكن تعزوه مرة ثانية، المدينة ناقصها رجال. بدي حصتي كلها، مش ناقصة ولا نتفة. مولانا مولانا منصور البياضة زاح صوب القصر كله ضيع، زاح معه. خيانة ولو صار الصفر. شي انسحبوا وشي هربوا من المعركة. وين عسكرنا؟ ايه معنا مش مالي ما نفذ الأوامر. يعني من برا ومن جوا. خلي حرس القصر يستنفر. مش باقي منهم الا الزلم. تركوني وقت الحشرة. حسابهم عندي، حسابهم عندي، بدي اقتلهم كلهم. ربطوه، خذوا منهم. لا اتركوا هيدا الي ولكم. مولانا منصور البياضة وصل على القصر. انا دافع ثمنه. كلنا دفعنا. مولانا دخيلك يا ربي، ليش هيك صار؟ بدي اعذبه، بدي اعذبه، بدي اقتله. مولانا نهايتك سودة. ليش عد ما التقينا؟ خلص الوقت وخلصت المسرحية، بس بعد المشكلة عم تنلعب على المسرح البشري. فيك تسافر، تغامر، تغير لون، تغير بيت، تنقي حبيبتك اللي رح تكسر على غمرة وجع العمر، بس دورك متل اسمك متل لون عينيك بيتنقى لك قبل ما تخلق وبدك تلعب. نحبيته أو لا بدك تلعبه. بيسوى تمشي قدام، بالنص، بالآخر، بيسوى تمشي عمهلك تتأخر النهاية، بس ما فيك تظهر من هالقافلة الحزينة اللي اسمها البشر. ومهما تهرب من الحقيقة وتغسل ايديك، رح يجي يوم وتوقف قدام مراية التاريخ.